شفت واحد ما بين قوسين زوج ولا ثلاثة مؤثرين يقولوا لهم انه في المغرب يشروا الزيت بالتقسيط و واحد الامور لا حول ولا قوة الا بالله. اعطوني 5 دقائق وانا معاكم. الخوت، ماشي باش نستشفى ولا شي حاجه، غير الجهلاء نحليهم عينيهم في واحد العبسه، غير الجهلاء. غير الجاهلين. هاك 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 يا وليدي، هاك. هادو ما راهم برومو و UHT. عاودي، واش راح نقول لكم؟ غير اللي ما بغاش، غير اللي ما بغاش، غير اللي ما بغاش، غير اللي ما بغاش. مليوح ها السميد، ها الدقيق، وكي تجي تشوف منا ها الحليب بكل انواعه ومشتقاته واثمناته وموديلاته. والله غير ça me fait mal au cœur تندير هاد la vidéo، من غير باش بنادم يفهم une bonne fois pour toutes. هانتوما، اللهم بارك على كل حال، بكل انواعها، ويلوغ Lesieur فايز، l'huile de table، وهادية زيت زيتون، c'est des bidons 5 لتر. هانتوما بكاع les modèles. الخوت، والله ما باش نستشفى ولا quoi que ce soit، غير parce que كان قدامي في الخدمه، mais ولكن قبل ما تشوف عرور جارك شوف عرورتك، parce que قلت لكم كاينين تقدر يكون عندك في بلاد يكونوا نقائص شي حاجه. Mais ce qui est sûr et certain، ce qui est sûr et certain في المملكة المغربية c'est que ما كاش يموت بالجوع. هاد البلاد هادي ما كاش يموت بالجوع فيها.